أحسن الله عليكم صاحب الفضيلة. يقول السائل: كثير من الإخوة ينتهج نهج العلماء في التعامل مع المخالفين، مثل الهدوء وعدم إثارة القلاقل ومحاولة احتواء المخالف والتحذير من الأخطاء، إلا أن البعض لا يرون له ذلك، فيتم هؤلاء بالتمييع في التعامل مع أهل البدع. ما رأي فضيلتكم في ذلك؟ الواجب تمسك بالطريق الصحيح وبيان المنهج السليم ونشر العلم النافع والتواصي بالحق، فمن قبله الحمد لله، ومن ترك فلا يضر إلا نفسه. نفتح المجال. ما في شك إن استعمال الحكمة مع المخالف لعله يرجع لعله يقبل، استعمال الحكمة طيب. الله جل وعلا يقول: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة، ويقول لموسى وهارون: فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. نعم.